نسناسة وأنا ناسة. طب أنا ناسة ماشي، نسناسة ليه؟ شوقي غلبني جريت عليك حلمت بيه. أهلا واضح إيناس عز الدين. أنا ماشية بلملم الحيوانات من الشوارع وربيها في البيت لحد ما بقى عندي جنينة حيوانات مصغرة. تتقال لي كلمة ملهاش داعي انها تتقال، او ممكن تتقال في وقت مش وقتها مش مناسب، ممكن تخليني افضل متوترة وممكن تخليني ما نامش كمان بالليل وابقى نايمة وعقلي بيفكر في الكلمة دي وجعاني. مفيش حتة الغيرة من حد، بالعكس أنا دايماً أحب اللي حواليا يبقوا حلوين جداً، بس أنا في موضوع العلاقة أنا مش غيورة بعقل، أنا غيورة لدرجة الجنان، لدرجة يعني ربنا يعينه عليا. شايفة إن كل حاجة مريت بيها غيرت مني للأحسن، فأنا ليه أغير؟ كنت بخاف من حاجات كتير، انا كان عندي فوبيا من الميه، كان عندي فوبيا من المرتفعات، كان عندي فوبيا من الاماكن الضيقه، كل ده اتغلبت عليه مؤخرا، بقالي سنتين العمر واحد والرب واحد، قلت كل حاجه بخاف منها اروح اعملها، وبقيت دلوقتي يعني زي ما بيقولوا كده ماشيه وشايله كفني على ايدي. لما حد يعرفني في الشارع او حد يوقفني او حد يقول لي عايزه اتصور معاك او حد يقول لي انا بحبك قوي، انا بقعد انا جسمي اشعر واقعد اعيط. كذبت على احمد جوزي قبل الجواز. هو كان رافض فكره ان انا اشتغل وانا كنت بشتغل من وراه، واول يوم في فرحنا جيت قلت له على فكره انا كنت شغاله. حلم الطفوله ان انا اكون بعمل استعراض التكنيك الغربي زي بيونسي جايلو، نفسي اعمل شو حلو. نسناسه وانا ناسه. طب انا ناسه ماشي، نسناسه ليه؟ انا بخونك لانها كانت وش الحظ عليا ووش الخير عليا، واغنيه تانية يمكن ما خدتش حظها قوي من الشهره بس هي اقرب حاجه لقلبي اسمها عندي ثقه في الله. ابو نويبع اي مكان فيه بحر وميه وشعب مرجانيه، وافضل اقول سبحان الله، افضل اشوف جمال خلق ربنا واقول سبحان الله. اخد اهلي كلهم اطلع بيهم على دهب ونويبع ونفضل قاعدين هناك نستمتع بطبيعه ربنا لحد ما الدنيا تنتهي حواليا. كلنا مليانين عيوب، والحاجة اللي موجودة عندي كاملة عند غيري ناقصة والعكس صحيح، فنفسي الناس ترجع تحب نفسها. شكراً واضح.